يا شبح، انا عايزك تعلمني الشبحانه كده وابقى ايه شرح وبرح كده. شرق وبرق. يا ابني انت جاي تأجر شقة في مصر الجديدة؟ اهم حاجة في الشبحانة ثبت دي. ماشي، ساب الدين ايه يا عم؟ انت كافر يا عم انت ولا؟ كافر. يا ابني الشباب كلهم دلوقتي يا ابني بيسبوا الدين. ما علينا يا عم. تاني حاجة في الشبحانة لازم تشخر. يا عم الشخير ده يا عم عادي يا عم، ده أنا حتى بشخر قدام ابويا وامي. حتى ما يبانش عليك يعني. بتشخر قدام ابوك وامك، بتشخر قدام ابوك وامك، انت حتى ما يبانش عليك يعني انك بتشخر قدام ابوك وامك. بتشخر ازاي قدام ابوك وامك انت؟ يا عم بشخر قدام ابويا وامي يا عم، بشخر حتى بص بشخر وانا نايم بعمل كده. تشخر وانت نايم؟ لا يا عم شخر وانت صاحي بقى. اشخر وانا صاحي؟ لا يا عم، مش ابن خنزير ولا ايه؟ لا يا عم ما ينفعش انا اشخر وانا صاحي. لا يا عم لازم تشخر وانت صاحي. لا يا عم، لو كانت الرجولة بالشخير يبقى الخنزير أعظم البني آدمين، ولو كانت برضه الرجولة بسبب الدين كان أبو لهب سيد الرجال.